戦わなければ勝てない。戦え。السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بالأصدقاء في فيديو جديد، والذي سنتحدث فيه عن بعض الذكريات الخاصة بإيرين التي ظهرت في الحلقة الثالثة للبارت الثاني لأنمي هجوم العمالقة. سنتحدث أيضا عن بعض الاختلافات الكبيرة التي ظهرت في الحلقة وستظهر أيضا في الحلقات القادمة. المقطع سيكون حرق بالنسبة لمتابعي الأنمي. إن أعجبك كل ما أقوم به في القناة فلا تنسى الدعم بالنشر، اللايك والاشتراك. نستمر في تنزيل المقاطع 戦わなければ勝てない。戦え。戦え。الحلقة الثالثة من البارت الثاني الموسم الرابع لأنمي هجوم العمالقة ستبقى راسخة في ذاكرة كل محب لهذا العمل الجبار الذي يدهشنا موسما بعد موسم. حلقة لا يمكن لأحد أن لا يقيمها بأقل من 10 من 10. صراحة أحسد متابعي الأنمي لأنهم لم يحسوا بما أحسسناه بعد رصاصة غابي وبقائنا معلقين لمدة شهر لا نعلم ما الذي حصل. الحلقة الثالثة كانت النقطة التي أفاضت الكأس وجعلت الكثيرين يتحدثون عن نظرية العوالم الموازية أو الحلقات الزمنية، ومن لا يعلم فقد تحدثنا عن كل تلك النظريات قبل أكثر من نصف سنة. أود شكر كل متابعي القناة الذين ساندوني منذ البداية وتشبثوا بنظرية الحلقات الزمنية، فنحن على الاقتراب من الفوز والنهاية ستتغير عاجلا أم آجلا. لنبدأ فيديو اليوم ببعض الذكريات التي ظهرت في الحلقة الثالثة، حيث رأينا مشاهد من مختلف الجداول الزمنية. لن أتحدث عن وشاح ميكاسا ووضعيتها المختلفة عن المانجا لأننا شرحنا هذا سابقا ولا أريد تكرارها مرة أخرى. مشهد ميكاسا وآرمين من الطبقات المدرسية تحدثت عنه في فيديو الطبقات المدرسية وعلاقتها بتغيير النهاية. توجد فقط إضافة أريد طرحها، وهي أن تلك الذكرى ظهرت في المانجا أيضا، لكن الاختلاف الوحيد الذي حصلنا عليه هو أن ميكاسا وآرمين يبدوان أكثر رعبا مما رأيناه في مشهد الذكريات من الفصل 120. إضافة أخرى حصلنا عليها وهي مشهد لغلاف المجلد 31 حيث ظهر لنا أبطال القصة في الساونا وليس لدي أي فكرة عما يلمحون به. للإشارة فبعض الذكريات لم يتم إظهارها وكانت مهمة أكثر، لكنهم فضلوا وضع ذكريات الساونا والطبقات المدرسية، ولا أجد سببا آخر غير التلميح لجداول زمنية أخرى. في الفيديو السابق قلت لكم أن المفتاح الذي أعطاه غريشا لإيرين بدا مختلفا عن المانجا، لكن الغريب والصادم بالنسبة لي هو أن المفتاح في المانجا لديه قطعتين في الجهة التي تفتح الباب، بينما في مشهد الحلقة الثالثة رأينا المفتاح مختلف ويحتوي على 3 أسنان. ومن لم يقتنع فالحلقة القادمة سترون فيها مشهد مقرب للمفتاح في ذكريات غريشا، وهذا دليل جديد يلمحون به على أن الأنمي هو الجدول التالي. قبل ظهور المفتاح تحديدا ظهر مشهد للخط الزمني للمانجا، وظهر عملاق فالكو الطائر متجه لحصن سالطة من المانجا، وهذا يدل على رؤية إيرين لذلك الخط الزمني. العديد منكم لم ينتبه لهذه الذكرى بالتحديد، حيث بعد مشهد الطائر ظهر مباشرة المفتاح وبعدها رأينا هيستوريا ثم مشهد الطبقات المدرسية، وحسب رأيي فهذا يلمحون به على أن هيستوريا ستكون هي المفتاح في نهاية الأنمي وممكن تكون أحد الأسباب التي تنهي اللعنة. تحدثت عن هذا في هذا الفيديو الخاص بعودة يومير للحياة في الأنمي لمن يريد تفصيل أكثر. 壁の中で人を愛せ。それができなければ繰り返すだけだ。同じ歴史を。 أحد الذكريات التي كنت أنتظر رؤيتها لكنهم قاموا بإخفائها عمدا، وهي مشهد لذكرى اعتذار إيرين لرامزي، حيث لم يظهروا لنا يد إيرين على كتف رامزي لكي لا نكتشف لون قميص إيرين. كما قلت لكم سابقا فقميص إيرين بدا مختلفا بين المانجا ومشهد ذكريات الفصل 120. مشهد آخر ظهر في الحلقة وهو انعكاس طائر يحلق فوق البحر، وعلى حسب ظني فهذا الطائر ظهر في الفصل 130، لكن الغريب أن في المانجا لم تكن السماء تمطر، وهذا المشهد ذكرني بمشهد نزول المطر في أغنية بداية البارت السابق. على غرار الذكريات فالحلقة شهدت بعض الاختلافات الأخرى، فمثلا مشهد الطيور بدا مختلفا عن المانجا، حيث ظهر في المانجا 12 طائرا في حين تم تقليص عدد الطيور في الأنمي ل7، وهذا يمكن أن يكون دليل على عدد الشخصيات التي ستنجو من معركة السماء والأرض، وهم 5. 3 من البارادايس هم إيرين، آرمين وجان، و2 من المارلي هم فالكو وغابي. في البداية كنت أعتقد أن الاثنان هما فالكو وزيكي، لكنني طبقت مقولة يجب علينا إخراج الأطفال من الغار، وبهذا سيكون توقعي هو نجاة كل من إيرين، جان، آرمين، فالكو ومحبوبة الجماهير غابي.
أحد الاختلافات القوية التي تحدثت عنها سابقا وهي تغيير موضع كل من إيرين وزيكي، حيث ظهر لنا في المانجا الموضع مختلف عما شاهدناه في الحلقة. وكما قلت لكم سابقا فقد تم هذا التغيير لكي يتوافق كل من إيرين وزيكي مع موضع شعار الفيلق، وبهذا يكون إيرين في الجهة التي يوجد عليها الجناح الأسود نهاية الأنمي السوداء. مشهد آخر لم يخلو من الاختلاف وهو عند دخول إيرين للمسارات. في المانجا قال إيرين أين أنا ولم يعلم أن هذه هي المسارات، في حين في الأنمي كان يعلم وهذا واضح أمامكم. كوكو اختلاف آخر رأيناه في المسارات هو موضع كل من يومير وإيرين حينما طلب منها إعطاءه قوة المؤسس. صراحة الدلائل في هذه الحلقة انهالت علينا كالمطر وأعطتنا دلائل قوية على اختلاف المانجا عن الأنمي. أحد المشاهد التي أريد التحدث عنها وهي مشهد دخول إيرين للمسارات للمرة الأولى. في كلا العرضين التشويقيين بدأ إيرين مختلف نوعا ما مع مشهد الأنمي والمانجا، حيث ظهر لنا في التريلر شعر إيرين أقصر. قضيت ساعات في مقارنة كلا المشهدين والخلاصة التي وجدتها وضعتها في هذه الصورة التي أمامكم. كما ترون بعد موت إيرين من رصاصة غابي في الحلقة الثالثة انتقل إيرين للمسارات، وحسب نظرية الجداول الزمنية وتأكيدا على ما قلته بخصوص أن إيرين أصبح المؤسس الجديد مكانة يومير في المسارات، فإن بعد قطع رأس إيرين في الفصل 138 على يد ميكاسا سينتقل إيرين مرة أخرى للمسارات. أحد الاختلافات التي سنراها في حلقة يومير فريدز وعلى حسب ظني ستكون الحلقة الخامسة سيظهر مشهد معكوس آخر مثل مشهد إيرين وزيكي، حيث في الفصل 122 رأينا مشهد لقبلة الملك. كان الملك في المانجا على اليمين، بينما في صور ستوري بورد خاصة بالحلقة الخامسة رأينا الملك على اليسار. ليست صدفة أخرى ولا أعتقد أنه خطأ، لأننا رأينا مشاهد عديدة معكوسة، ما هي إلا دلالة على وجود أكثر من خط زمني في القصة. وأريد توضيح شيء مهم لا يزال غير مفهوم عند العديد منكم. نهاية المانجا هي جزء لا يتجزأ من نهاية الأنمي، لأن النهايتان مكملتان لبعضهما البعض. فإيرين الذي يرمز له بالطائر في قصة هجوم العمالقة يحتاج لجناحين ليطير للحرية التي يبحث عنها منذ الصغر. الجناحين هما شعار فيلق الاستطلاع. قبل مدة أيضا تحدثت عن ظهور إيرين في الحلقتين الأولى والثانية من الموسم الأول بهيئته الكبيرة، حيث قلت لكم أن إيرين سافر عبر الزمن لكي يرى أحداث الماضي. في أغنية بداية البارت الثاني رأينا مشهدين لإيرين، أحدهما في القلعة وهي نفس القلعة التي ظهر فيها إيرين يراقب نفسه الصغيرة آرمين وميكاسا. المشهد الآخر كان لإيرين فوق الأسوار. الاختلاف بين المشهدين هو أن في الأول رأينا إيرين يتمشى عكس الاتجاه الذي تحلق فيه الطيور البيضاء، أما في المشهد الآخر إيرين يتمشى في نفس اتجاه الطيور السوداء. الصورة التي أمامكم توضح كيف أن على إيرين المرور من النهاية البيضاء نهاية المانجا، ولكي يحصل على حريته وحرية شعبه في نهاية الأنمي السوداء يجب أن يسلك الطريق الذي تذهب فيه الطيور السوداء، وهو طريق الدمار. كل شيء متصل ومخطط له منذ البداية، وأي دليل رأيناه مسبقا أو سنراه مستقبلا سيؤكد حصولنا على النهاية الكبرى التي ستحطم جميع وسائل التواصل الاجتماعي. إن أعجبكم يا أصدقاء كل ما أقدمه في القناة فلا تبخلوا علينا باللايك، النشر والاشتراك، وأراكم في فيديو جديد.